قال لي خلاص بركا كيما تبكي، راكي هلكتي روحك. درت انا عليه، مانيش قادرة ومانيش حباته يزيد يتعلق بيا، هو يدير فيا الخير وانا اصلا ما نستاهلش. ولو كان جات وحده غيري لو كان راهي تحمد في ربي صباح وعشية عليه. قال لي علاش تدوري في وجهك عليا؟ قلت له الاخضر روح، انا مانيش مليحة، ما تحبنيش، ما نستاهلش، دعاويك راهم خرجوا فيا. ولا هو يستغفر. قال لي ما ديريش على يما، شكون يدعي عليك؟ كي شافني انا ما هدرتش ناض هو جاب لي ناكل. قلت له مانيش حابة، روح كل انت وروح ترقد. على هاد الهضرة هو ناض خبط هذيك الماكلة وخرج برا، وانا بقيت غير نبكي، ما قدرتش لمعيشتهم هذه، ما نسمح لهمش على زواجي. وحده ما راهي حاسه بيا، بالك هذاك الحب تاع الخضر ما يكفيش باش انا نتهنى في هذه البلاصة وناسها. رقدت بدمعتي على خدي، وفي الليل فطنت كانت سخانه حكمتني والسطر تاع يدي. رحت غسلت وجهي بيد وحده ورحت نشرب هذاك الدواء اللي عطاوهولي. كي دخلت الكوزينة تخلعت، السيد بناها بعرق جبينو ما تهناش فيها. خفت انا نحفز على هذاك الزجاج، لبست بليغة وفت شربت الدواء ورحت لبيتي. وغدوه من داك جات ليا مريم ونقات كامل الحالة وطيبت الغدا والعشاء وقامت من كل شيء. وجات ليا قالت لي ندوش لك؟ قلت لها لا لا. قالت لي ما تصالحتوش؟ قلت لها لا لا. قالت لي ما جاش ليك؟ حكيت لها واش صرا البارح. قالت لي مشكل صغير كبرتوه؟ قلت لها انا كبرته، والخضر ماهوش تاع وجهي وما نستاهلوش، وانا اصلا ماشي مربيه ولساني طويل. خلاص راني فهمت، كاش ما نسيت فكريني. قالت لي ربي يهديك، الواحد يجي يهضر معاك يحصل. قلت لها ما تزيديش تهضري معايا، ما تحصلي، خلوني وحدي، طول عمري عايشه وحدي ومهنيه، نهار ولات عندي عائلة ما تهنيتش. ناضت هي وراحت، على بالي بلي زعفت مني وزدتها للقائمه. انا الخضر ما سمعتوش كي دخل، باينة بلي سمعني واش كنت نهضر، parce que كي دخل هو للبيت سمعتها هي غلقت الباب تاع برا وانا خرجت للمراح. سخانه تصرع وانا قاعدة فيها، ما جاليا ما هضر معايا ما حوس عليا. كعيت انا من هذيك السخانه، دخلت الكوزينة لقيتو كلا، رحت انا للبيت لقيتو راقد فوق البونك. اديت مخدتي ورحت للصالون، واقيلا حسبت له سهلة، قريب 10 ايام وانا راقده وحدي، واليوم جاتو يرقد في البيت، حتى انا رقدت في الصالون. العشية نضت مكسرة كامل، هذه البلاصة كان يرقد فيها وعجباتو. نضت انا كليت ورفدت التليفون، من بعد حسيت بالفراغ من جهة الاخضر. شفت ماجد بعث لي message قال لي ردي عليا، انا نهبط لك لبلاد جدك. قلت له لاباس؟ قال لي واش من لاباس، علاش يا ايلين؟ اذا ماشي محبة يا كنا اصدقاء، في خاطر صداقتنا ما تخلينيش. قلت له لا غالب عندي مشاكل. قال لي احكي لي. قلت له طفرت وفات الوقت. قال لي بالك انا نقدر نعاونك. قلت له صعيبة ما تقدرش. قال لي جربيني. انا سكت، بعت لي قلب مكسور لهنا وخلاص. عاودت انا فاصيت كلش وخرجت وليت بين نارين. حتى سمعت عمتي ونورها جاو ليا، فتحت لهم ودخلوا، حتى عجوزتي ويما ومريم وسلافاتي، مرت عمو ومرت كريم، خيات وجده كامل جاو عندي زعما يطلوا عليا. دخلتهم انا للصالون، حمدوا لي بالسلامة وعلى يدي، وقالوا لي بشوية وتتعلمي كامل، حرقنا وحرقنا الماكلة ومالحنا وخسرنا صوالح، ما تقلقيش بشوية وتتعلمي. وعجوزتي تقول لهم كل واحد وبلاصتو، الحاج غلط ووليدي راهو يخلص. عمتي قالت لها واش راهو يخلص وليدك، علاش هو اللي نحرق؟ قالت لها يمات الخضر لا لا بصح راني نشوف فيه ضايع. قالت لها عمتي وكي كان بكري ضايع، لا ماكله لا رقاد لا غسيل، علاه ما حليتيش فمك وضربتي صدرك على وليدك وقلتي الخضر مسكين راهو ضايع، ولا حتى شفتيه تزوج ودار دارو؟ قالت لها هذه الحاجة بيني وبين وليدي، الضيف يزور ويخفف. قالت لها انا ما جيتش ليه باه نخفف عليك، جيت لولد خويا وبنت خويا وراني من البيتين، ولا ما عجبكش الحال نقفل السمانه على قلبك. ولا الجدة تسكت فيهم، وهما هذيك كلمة وهذيك كلمة، والكناهين تفرجوا فيهم كي التيلي. كي عمتي طاقت على عجوزتي طارت ليا، قالت لي هاي انت شكون اللي نوضي طيب القهوة، ولا بغيتي انا نوض نطيبها؟ واقيل نوض انا نطيب على سعدي. ومريم ما جاتش ليا، نورا تبعتني قالت لي لاباس؟ قلت لها من عند ربي نحمدوه. قالت لي ومن عند الخضر؟ قلت لها نورا ولا غير الزعافين خرجوا فيك السكتي. قالت لي بعدي عليا انا نطيب، ما نعرفوش عجبو فيك، مزيوطه وشايفه روحك عليه. قلت لها شتي مالا شدي فمك انتي. قالت لي راني نشوف ونهضر. قالت لي شوفي مرت كريم دارت توارخ باه جابها كريم لهنا، ودوك الزوجات راهي دايرة روحها مسقمه وهي كانت من بحيرة لبحيره. قلت لها ماشي غير هي، كامل رندفنا في البحاير، ولا نسيتي لقائك مع السي ناصر واش درتي؟ ولو كان ماشي مريم لو كانت تصفح والله ما يسلكك. قالت لي هيه مليح، علمتك الصلاة وسبقتيني للزربيه. قلت لها هي كيما قلتي، عجبتك ولا لا لا؟ وبدينا متعايرين كلمة بكلمه، هي تعاير وانا نعاير. وقيله بدات تتفكك الصداقة تاعنا وبقينا هكاك، وعمتي واقفة على الباب وحنا ما فقناش بها حتى جات لينا قالت لنا زيدوا زيدوا تجبدوا كامل سرايركم والناس يتفرجوا فيكم، ياك الحيطان بوذنيها راكم تفضحوا في رواحكم. وحكمت نورا بوحدة القرصة عوجتها وجات لي انا، قلت لها ولا غير تمسيني غير نعيط. قلت لها روحي هنايا بنت عمران، وحكمتني من ذراعي فشلتني. قلت لها عمتي انتي صامته حتى دخل الخضر. قال شكاين؟ قالت له عمتي كثرة الهضرة هي واختك ونساو الضياف. وراحت هي سلمت عليه، قالت له كي راك يا ولد خويا وكي راهي نينا؟ راك تشوف العين ضربتها والطفله شابه، ياك اللي حضروا عرسها كامل حلوا فمهم فيها وقالوا كي الحمامة تزغد زين عروبي ولا طيروميه. قالها ما كان لا عين لا والو، هي تخدم وعقلها بعيد. قالت لنا عمتي يدوا لهم يشربوا قهوة، انا نشرب مع الخضر هنا. اقعد اقعد يا وليدي نقعدوا في الكوزينة. ونورا دات القهوة للضياف، قالت لي انتي حطي لنا هنايا القهوة. حطيت لهم وقعدت غير تشكر فيا قدامه. قالت له على ذوك اليدين كي طريين ماشي تاع طاجين، وكي سمعت بيك بغيت نجي البارح في الليل. ها الخضر وليدي تهلا فيها راهي مريضه. قالها شندير لها وهي العجب ما يعجبها. قالت له مازالت صغيرة، انا نقول لك ربيها على يدك، نعرفك تراس وتساعفها وسايسها حتى تتعلم. هي تهدر وهو يغزر فيا حتى انا حشمت. عرفتها باللي مريم حكات النورة وعمتي جات معولة تصلح فيما بيناتنا ودارت السبه كأن تحركت. شرب قهوته وقالها يرحمها ربي وناض. قالها انتم قعدوا تعشاو. قالت له انا نقعد نبات الا كاين الفراش. قالها مرحبا بك وخرج. رحت انا للصالون انا وعمتي وتنطق عجوزتي. قالت لها شا كنتي تحرشي في وليدي؟ قالت لها كي يجي وليدك سقسيه. وقالت لي نينا بنتي زيدي لي انا فنجان قهوة. زدت لها ورحت قعدت حدا مريم ونورا. قالت لي نورا شا رايك في عمتك؟ شكراتك مليح، انا اللي حرجتها. قلت لها هي تهضر وهو يشوف فيا. قالت لي نورا اليوم نباتو عندك ونرقدو في الصالو انتي والخضر وين ترقدو؟ وغمزت لمريم. قالت لها مريم وقيله ترقد معانا توحشتنا. قالت لها نورا اليوم نبات نصنت عليهم. هي تهضر وانا نخمم صح ما كاش وين نرقد والفراش قليل عندي. فطنتني عمتي كي قالت راجلك دخل روحي شوفي شخصو. وحجوزتي قالت نورا روحي معاها. قالت لها عمتي وين تروح؟ نورا قعدت وانا رحت للكوزينه. قال لي كش ما يخص نجيب. قلت له انا وين عم بالي دوك نسقسي مريم. جالي يحنقني وكان مزير. قال لي مش بحتيش زعاف، جبها لي على غفلة انا شوكاني. جيت مبعد قال لي كيما قالت عمتي ربيك على يدي وخلاص. حتى تنطق عجوزتي من هيه. قالت له يا الخضر وين راك؟ انا درني موراه. وقالها راني هنا شخصك. قالت له والو جيت نشوف العشاء نوريني ناش طيب، ياك عمتك حتمت روحها وباقيه للعشاء. قالها مرحبا بها وش فيها؟ قالت لي انتي شراكي ديري موراه؟ قلت لها والو. وفت انا رحت نجيب في الماعن كنت مدوخه منه. مريم قالت لي خلي انا نرفدهم. ومرت كريم قالت لي واش كاش bébé في الطريق؟ قلت لها مازال الحال. قالت لي ها غصبي ولدي ونديرو سباق انا وياك كل عام نولدو. قلت لها لا لا انا مانيش كل عام، صحتي اولى. قالت لي شوفي يقول الباب ما يدخلكش وخفتي تشياني. قلت لها هي في الحق هذيك عقليتك وعقليتي ماشي كيف كيف. اولدي انت شكون اللي حكمك؟ ونوتو خليتها. لقيت الخضر رايح للبيت باينة بلي كان راح يدي دراهم. كي شافني قال لي رواحي نحتاجك. رحت انا ليه كنت رافده طبسي نحاهولي وغلق الباب. قال لي شنجيب لك معايا؟ قلت له والو نجيب القضيان للحشا برك. ورفدت انا الطبسي وجيت خارجه. قال لي عاودي حطيه. قلت له مانيش قاعدة عندي صوالح نخدمهم. وخرجت. على بالي بلي كان باغي يصالحني بصح انا ما قدرتش، راني نغلط في حقه لدرجة اني بغيته يكرهني هكا يطلقني وما يغضنيش الحال من جهته. سمحت وخرج وحنا درنا العشاء وهو زاد جاب القازوز الفاكهة جاب من البحاير برك تاعو. وعاونتني مريم ونورا هما مجمعين وانا كنت غير نسمع لهم وكنت نحط معاهم. تعشاو وكامل راحوا وبقات غير عمتي ونورا ومريم داروا قاعدة في المراح وطيبوا لاتاي. والخضر كان جاب لي سقايط معاه. نورا قالت لي ما نروحوش حتى نكملهم وحطتهم كامل هذوك السقايط. وعمتي غير تضحك عليها قالت لها هو شرهم لمرتو كاش ما تحن عليه وحنا ناكلو فيهم. قلت لها معليش بصحتكم. ودخل هو جابت له نورا كرسي وقعد. وعمتي كانت مجمعة معاه وانا ومريم ونورا مجمعين مع بعضنا غير بشوية حتى اذن العشاء. قالها مالا انا نروح نصلي ونجي. قالت له مالا هذيك هي حتى احنا نصلو ونرقدو. هو خرج وعمتي قالت لي مالا انا نتوضا. راحت هي توضات وصلات وحتى احنا كملنا، ومريم فرشت في الصالون وبقينا مجمعين ثم. وجا الخضر وراح direct للبيت وانا ما رحتش ليه، وعمتي غير سكتة وتشوف ليا. حتى قلت لها عمتي وش بيكي؟ قالت لي راني نميز في خلق ربي. قلت لها علاه؟ قالت لي التراس عنده ساعة من اللي دخل وانتي حالة روحك هنا في وسطنا، كون جيتي مسقمة لو كان روحتي تبعتيه روحي ليه. قلت لها عمتي باغية نرقد حذاك يا عمتي توحشتك. قلت لها فيك ريحه بابا لا غالب توحشتو. قالت لي ربي يطلق سراحو، بصح يا بنتي روحي لشمبرتك التراس راهو يستنى. نورا قالت لها عمتي فضحتينا. قالت لها انتي غير سكتي، له ماشي ناصر غير يدخل الطير عليه، لا حشمه لحية، تظلوا متغامزين انتي وياه، تزيدوا شوية وتتسرسبوا، ياك نسمع غير المفتاح كي يغلق البيت. قالت لها ياك حلالي عادي. قالت لها هذا ما تعرفي، وهذه نينا بنت عمك علمتيها كل شيء، لو كان قلتي لها حرام المراة تمنع راجلها منها، ياك الملايكه يباتوا ينعلوا فيها. شافت ليا وقالت لي يا بنتي روحي لبيتك عيب عليك، التراس جرجرتيه، ربي في السما وما يقبلش هذا الشيء، وعجوزتك عندها الحق، بالك ربي اللي عاقبك كي هملتيه ونيته خرجت فيك، خليها على ربي، ياك المكتوب في الجبين تشوفوا العين، ما تظليش تخمي، عيشي حياتك وخليها على الله. ما شفتيش العشية كي كنت نهضر معاه التراس، انا نهضر معاه هو قريب كلاك بعينيه، باين بلي ما كيش مخليه فيه. قالت لها نورا صح هو يسلم عليك ويغزر ليها. قالت لي نوضي نوضي يا بنتي نعلي الشيطان. نوضت انا وبقيت ندور، في الاول حشمت ندخل ونرقد حداه، بصح تشجعت ودخلت، لقيته راقد وصاد لهذيك الجهة. تهنيت، رحت انا غسلت سناني وشللت لحمي ودرت بارفان ولبست روبا فيها قفالي من اللور و bretelles، طفيت الضو وحكمت بلاصتي، وكي بغيت نرقد هو دار ليا، وانا حسبته راقد. صباح ربي ناض هو دوش وصلى، من بعد قال لي كي نجي وقت الغدا راني نهضر معاك، وراح هو وخرج. لقى عمتي طيبت القهوة، قالت له كي صبحت؟ قالها الحمد لله. قالت له اقعد اقعد نحط لك. حطت له قالت له جواه 10 راه يجي ليا ناصر يدينا. قالها مالا انا نجيب لك شوية عنب وكرموس. قالت له ندي ما نقولش لا لا. وعاود هو جا ليا للشمبره، سلم عليا على جبيني، بصح انا ريحه القهوة عيفتني، نوت direct حبيت نتقيا حشاكم. جا ليا قال لي وش بيك؟ قلت له عفت ريحه القهوة. غزر فيا وقال لي ريحه النعاج وفهمتك، بصح القهوة ثاني. قلت له روح الخضر تعيش مازلت فيك الريحة. هو خرج وانا قلبي زاد دار عليا، حتى جات لي عمتي قالت لي ولا عود راكي تتوحمي هناك، شغل ضربتني بصفعه فطنتني. قلت لها لا لا غير ما تقولي ليش راني مازلت صغيرة. شافت فينا وهي فهمت روحها، قالت لنا انا ما نروح نوض نورا هذاك هو الوقت. هيا خرجت ويا يما ويطير عليا خلعني، قال لي بنت عمي صح راكي بالكرش؟ قلت له الاخضر لز عليا، كان لابس حوايج الخدمة وريحه الدخان والقهوة، راك غميتني. قال لي حلال عليك والله ما نزعف منك، بصح كمني ثم. قال لي دوك انا نروح للنعاج ولا للبحاير ولا نروح نشري لك ولا نبقى معاك. قلت له لا لا غير روح. ولا هو يضحك قال لي جيبي لي عمران صغير كي يخرج باباك يلقاه يسنى فيه قدامه وزيد اول حفيد ليه. قلت له حتى يزيد ونسموه بوزيد. قال لي علاه تعيشي يفرحي ما تمنيش حراني فرحان، ياك انا قلت صاي خسرت لكن ربي ها وعوضني، يا ربي فرج علينا. لهنا درت انا روحي فرحانة في خاطره برك، بصح الداخل تاعي كنت كارهه وصمتت لي، حسيت روحي حكمت على روحي حكم مؤبد لهنا. وكي شافني نضحك زاد فرح، قال لي ما لا انا نروح نشري لك باغي نتاكد ونروح نخدم. قلت له ايه روح. راح هو وانا عاودت تكسلت في بلاصتي، وكي سمعت الباب تاع الخرجه تغلق وطيح عليا نورا ومريم وعمتي. نورا تقول لي واحد المسوف جا ما هوش عاجبك الاخضر راه ريحه تنعاج جماله. نورا قالت لي وثرنا كنتي راكي بالكرش كنتي تنحي في العين واقيله. قلت لها حتى نعرف العين ونحيها. مريم تقول يا عمري راح نولي خاله، ونورا تقول يا عمري وانا راح نولي عمه وراح تجيبي طفله شابه. وعمتي قالت لها بعيد الشر راح تجيب الراس كيما بوه. وبداو هما في الجميع تاعهم، انا بغيت نحاوزهم ليل كامل ما رقدتش والاخضر يقلب فيا، ومن بعد هما دايرين لي هنايا محاضرة. حتى عيطت لي ماما رفدت عليها نورا قالت لها يا خالتي راح تولي جده راح تولي جده. قالت لها صح، قالت لها هيه صح صح بنتك راهي بالكرش صبحت تتقيه وحايفه ريحه النعاج والقهوة. ولات تبكي ماما، قالت لها تهلاو فيها راهي امانه عندكم. وهضرت معايا وفرحتها وصلتني حتى لهنا، غير انا اللي مازال ما فرحتش من قلبي. حنا هكاك حتى دخل الخضر، شافهم كامل راقدين معايا في هذاك البنك. قال لي شدي وخرج، وعمتي قالت لهم هيا خرجوا نتوما، خلوهم هما يشوفوا مع بعضهم كيما الافلام تاع مصر. راحوا هما وانا درت هذاك ال test، وفي قلبي نقول يا ربي ويخرج négatif، بصح والو خرج positif. العمى ويشوف الخطوط هذوك في زوج. دخل الاخضر قال لي يا درا، قلت له مبروك عليك. قال لي ربي تمم وعنقني، وكان مزير عليا وانا كلك مشى بين يديه. قال لي وش نجيب لك، وش راكي متشهيه؟ قلت له والو، حابة نرقد برك، ياك من البارح ما رقدناش. قال لي فوتي تريحي. رحت انا رقدت وهو خرج، غاضني كيما فرحت انا معاه. خرج ليهم وقال لهم البارح ما رقدتش، خلوها ترقد. قالت له عمتي ها الخضر وليدي خرج ولا لا؟ لا. قالها هيه. قالت لهم بعدوا عليا، وخرجت تجري للمراح وطلقت واحد الزغريته تدورها ولاتو. قالها الخضر علاه دوك يجو كامل؟ قالت له روح يا وليدي ربي يتمم ويجيك ان شاء الله تراس كي السبح في كتافك. قالها امين وغير يضحك. امين. قالها امين وغير يضحك. وكيما قال الخضر جو كامل وسليمو عندنا، ونسمع غير في عجوزتي تقولوا لها تخبي علينا زعما. انا ومنيره كي سقسيناها قالت لنا مكاش، ودوك راهي بانت. قالت لها عمتي بركي كي الناس ولا سكتي؟ قالت لها عجوزتي على بالي بلي وليدي تراس وقادر على شقاه، وراحت وما دخلتش من با عندي. يما وجده باركولي وراحوا وما قعدوش كامل. جوايه 11 انا نضت فشلانه وعيانه، رحت دوشت ورحت للكوزينه كش ما ناكل، نلقى الغدا طايب والكسرة، عرفتها باللي مريم ونورا داروا كلش. رحت انا للصالون منقي ومرتبين الفراش. واحد شوية ودخل الخضر وغير شافني تبسم معايا. كي وصل لعندي بغى يسلم عليا، انا بحثت له باش يدخل. قال لي ريحتي شوية؟ قلت له شوية وخلاص اني فشلانه. قال لي دوشي دوك تفطني. قال لي اليوم تعرفي خدمت كلش والله ما عييت من الفرحة. قلت له واش خدمت؟ قال لي كيما العادة. قلت له ما كرهتش؟ قال لي ما نكرهش، هذه خدمتي وراني قابل بيها. قلت له هي معليش ربي يعاونك. قال لي انا ندوش ونجي، على بالي بلي ماهيش عجبتك حالتي هكا. تبسمت انا معاه، هو راح وانا حطيت الماكلة، حطيت له هو جاي ياكل ويهدر. كي كمل رفد الماعن، قلت له روح ترتاح راك عيان. قال لي لا مانيش عيان، اليوم فرحتي راهي كبيرة. وخملهم وغسلهم ورحنا تكسلنا مع بعض. دارني بين دراعتيه وسقساني، قال لي راح لك الزعاف؟ قلت له سقسي روحك انت اللي كنت ترقد وحدك. قال لي زعفتيني والسمح ما طلبتيش مني، بصح عندك الزهر، عمتي هي اللي نحت لي الزعاف وقالت لي ساعفها وربيها. وزاد خبر اليوم كمل عليهم كامل ونسيت كلش. قلت له مالا انت كنت باغي تطول وما تهدرش معايا. قال لي انت غير نجي نهضر معاك نلقاك مشنفه، مع من نهضر؟ مع الحيوط. قلت له انا هكا دايرة. قال لي معليش اني قابل بيك وقابل بكلش. ويدو كانت على كرشي. قال لي راكي حاسه بيه؟ قلت له لا كون ماشي عمتي انا ما نعرفش كامل. قال لي حافظي عليه راهو امانه عندك وتجيبيه صحيح. قلت له باينة بلي حيخرج ليك. رقدنا والعشيه هو ناض وخرج، وكي جا في الليل جاب لي معاه بارفان شيكولا وشرى لي روبه تاع كروش عريضة تضحك. قلت له هذه انا شندير بيها؟ قال لي كي تكبر كرشك لبسيها. درت انا هذيك الريحة وعجبتني، وزدت شفت لقيتو جاب لي زوج نويزات. قلت له الاخضر هذو انت شريتهم؟ قال لي هيه سكتي نشري فيهم وحشمان ميت بالحشمه. وليت انا نضحك عليه، بصح صح ولا غير فرحت بيهم. قال لي كون عندي ولا غير نجيب لك حاجة تاع ذهب. قلت له اسمح لي كي قلقتك. هنا قال لي بلا ما تطلبي سماح راني مسامحك دنيا واخره، نهار تبغيني صح راح تفهميني على هذه الكلمة. غاضني انا، فوتت معاه احلى ليلة وقلت نعوضه، بصح هو ما بغاش، خاف كاش ما يصرالي، وقال لي كي نشوف الطبيبة وساهل. نختصر شوية احداث. فاتت مده مع الخضر وهو صح كان مهنيني من كلش، بصح يماه واختو منيرة داروا لي بزاف مشاكل، لدرجة انه عجوزتي كانت تخلي الخضر يروح يخدم وتجي ليا للدار تقول لي نوضي خدمي، وتسقي لي الماء والاومو في الارض، وتقول لي سيقي. مرت كريم كرشها لفمها وقايمه بدارها كامل والدار كامل تاع العجوزة. النهار الاول ولا غير ظهري انقسم، حسبي الله فيها. والخضر كان مشغول، كي يجي من برا يجي عيان ويرقد direct. خطره انا نهضر معاه رايحة نشكيلو حتى لقيتو رقد. بصح كي جات منيرة شوفتني النجوم في القيله، دخلت عليا كل وحش، قالت لي واش غير انت اللي حملتي، نوضي قومي دارك. هذاك النهار كنت انا مريضه وعيانه، نوض ونطيح، والخضر ما قعدش باش يديني للطبيب، وهي تهدر وتهدر وتهدر، وانا راسي يقول لي ارفدي الكرسي وخبطيها. كي كثرت على ما وصاوها قلت لها مشي رنكي من داري. قالت لي تحوزيني من دار خويا؟ قلت لها هيه نحاوزك، هذه داري وانا عايشه هنا. حتى دخل الخضر وسمعني شهدرت. قال لي بنت عمي وشنو هذه الهضرة؟ قلت له خرجها عليا، مخليه دارها وجاية تقلق فيا انا، ما نخدمش، تسالني لا بغى الدود ياكلني ويمشي في الحيطان، نزيد نعشيه ونغديه. ولا هو يضحك قالها روحي منيرة وما كان له تولي هنا. قالت له معليش يا خويا، انا قلت يغيظك الحال عليا كي حوزتني مرتك. قالها علاش يغيظني الحال؟ كون جات ليك ووصلتك هذاك النهار انا نحاسبها. قالت له معليش مقبولة منك. وخرجت هي، خرجت من ودخلت امها من، شافت لواحد البلاصة وطلقتها وكيتيان على ولدي الاخضر اصنح لها المرجيحه. خرجت انا نجري نشوف على من راهي تهدر، سمعتها تقول الخضر هذه عليها صنعتها. قالها كرهت من الدار وحدها. قالت له دللها دللها. وليت انا نضحك قلت لها صنعها لي ليا مع الصباح ريح فيها. قالت لي زهرك عطاك. راحت هي ومنيره كي راحت من عندي راحت وجهها صفر على جال جعلوله هذيك. قال لي الاخضر اليوم يما تمرض. قلت له روح طلع ليها وحدك، انا من داري ما نتحركش. ضحك هو وقال لي مالا غدوه نديك للطبيبه وخمي انتيا في الصوالح اللي راهم خاصين الدار. قلت له صح، وطلت عليها انا وعنكتو. في هذيك العشية كنت نهضر مع ماما ونحكي لها وكنت ندير في العشاء، حتى قالت لي إيلين اكي وحدك؟ قلت لها هي علاه. قالت لي ياك ماجد راهو جاي يسقسي عليك. قلت لها وانتي واش قلتي له؟ قالت لي حكيت له كلش وقلت له الطفلة زوجها جدها. انخلع هو وقال لي علاه تخسروا لها في حياتها وما عجبوش الحال، حسبت له راني نكذب. وقالت لي بعث لك في الفيسبوك شحال من خطره وما رديتيش عليه. كي جيت نهضر حتى نشوف الخضر يطلع ليا من الطاقة، انا لهنا فشلت خلاص. كي شفتو يغزر فيا في الطاقة خلعني، خزر فيا خزره واعرة، عرفتو باللي سمعني. والانسان اللي يدير فيك النية والثقة يجي نهار وين تنكشفي قدامه. وهكا صرا لي انا في اليامات العاديين نهضر مع ماما بالفرنسي، وملي جيت هنا وبقينا معاهم والفنا نهضروا بالعربية، لانه بابا يقولنا عيب هما ما يعرفوش وما يفهموكمش، ووصانا انه نهضروا كيما هما. هذاك النهار نهضروا ونخلطوا وكان تهضر معايا كام، عرفتو بلي سمعتو. جاليا وجهه يخلع. الحاجة الاولى دالي تليفون وذراعه ولا يرجف. قال لي كلمة تمنيت لو كان عطاني كف وما سمعتهاش من عنده. قال لي بغيتك بنيتي ولا مرة درت معاك الحيلة. قلت له حبس نفهمك. قال لي واش حتفهميني ويماك تقولك فلان يسقسي عليك وجا للدار ويبعث لك. قلت له بصح انا ما رديتش عليه. قال لي نسقسيك وما نحلفكش ونتمنى تجاوبيني بصراحة. قلت له ايه. قال لي كي كنتي هنا عندي هدرتي معاه؟ هبطت انا راسي خلاص ما قدرتش نجاوبه وما قدرتش نزيد نكذب عليه. كي هبطت راسي سمعت غير التليفون كيفاش خبطوه في الحيط، خلعني، قفزت انا للسما وخرج. رحت انا نجري موراه، سبق هو خرج وغلق عليا الباب، وليت انا نبكي ولاين في هذاك التليفون بالك يمشي، بصح ما بقى فيه والو، تفتت. وليت انا نبكي على الخضر، صح jamais ظلمني ياك ما عندوش، و jamais نساني في السقايط ولا في الماكلة حتى cosmétique. وكي شافني بلي انا ندير بزاف les parfums ونحبهم كان يجيب لي، هو عنده زوج قرع بارفان، واحدة اللي جبتها له انا والثانية شراها في عرسو. حوايجو ينعدو على صباعتين، صباط واحد واديداس وبليغه و les bottes تاع الخدمة، هذا وش يزعى. وانا من اللي يجي خارج هو يقول لي وش نجيب لك، شخصك قولي ما تحشميش راني مسؤول عليك، واللي تبغيها تحضر قدام يديك. بقيت غير نبكي عليه حتى جت مريم دخلتها. قال لي زدتو تفاتنتو؟ قلت لها مريم هذه المرة انا اللي غلطت معاه. قالت لي وش درتي احكي لي. حكيت لها كلش على ماجد. حلت فمها قالت لي هذه انتي ما عقلتكش، لا انا لا نرافقنا لك. هبطت انا راسي وقالت لي خلعتيني على اسمو وهضرتي مع راجل خلاف. قلت لها ولا غير message برك. قالت لي كيف؟ قلت لها والحل دوكا. قالت لي انا ماماك عيطت لي دوكا وقالت لي روحي شوفي ايلين تليفون تكوبا ضربه وحده. حتى دخل علينا الخضر ولقاها عندي. قالها وش ديري هنا؟ قالت له ولا تتعقن. قالت له يما هي سقست عليها وبحثتني نشوفها. قالها خرجي ما توليش هنا ونسمعك هضرتي كلمة نتفاهم معاك. قالها يا برا. خرجت هي تبكي. كي غلقت الباب جالي انا حكمني من شعري. قال لي راكي بالحمل وما نمسكش، تولديه وندير حل معاك، بغيتي تروحي روحي ما سحقكش، كذابه وخاينه وخداعه في داري وهدرتي. وما قدرش يكملها. قال لي كنتي تخليني نخرج نهمبر كل حمار وانتي لاهية مع تليفون. قلت له ولا غير jamais. سمع صوتي زوج مرات وبعث لي message اسمح لي والله ما نعاود. قال لي شتي حتى لقيتك انا في وجهي خاينه الدار، كون هضرتي من الاول باغية غيري نحلف لك والله ما نديك. وتكون الجنة بين يديك. وليت انا نبكي، بغيت نعنقو، طبعني على البونك، قال لي عفتك. دا صوالحو وخرج وما رجعش حتى لليل. رحت direct رقد في الصالو. رحت انا ليه حاوزني، وليت نحلل فيه، طبعني والو، شعره ما تحركت فيه. قال لي روحي عليا، اخرجي من حياتي، رنكي كرهتك يا الخاينه. يهدر ويضرب فيا للوجه. قال لي روحي عليا، خرجتيني من رحمه ربي، الله ينعن النهار اللي رجعتي فيه هنا، والله ينعن النهار اللي هدرت فيه معاك ووليتي على اسمي. عندها الحق يما، ملاعبيه خداعة. بقيت انا غير نشوف ليه وشاده في كرشي، خلاص ما قدرتش نزيد نسمع هاد الكلام. رحت انا وتكسلت في ال chambre تاعي وغير نبكي. عنده الحق. رقدت انا، بصح واش من رقاد، والفت الخضر داير ذراعو تحتي. صباح نضت مريضه وفشلانه، وتفكرت واش صرا معايا وما تعشيتش. هو كان في الكوزينة مريح، وكي نضت انا طحت direct وما فقت بوالو، حتى نشوف فيه يدير لي في الريحة. قال لي تعشيتي؟ قلت له ناكل الرهج. قال لي ولدي طفل والرهج روحك. نضت انا وخليته، رحت غسلت بالسيف والدوخه تدي فيا وتجيب وراسي سطر. رحت كليت وعلى بالي بلي الخضر ما يسمحليش، بالك هنا نهاية العلاقة تاعنا. في هذيك الفترة كنت بزاف مقلقة، والهرمونات تاع الحمل والوحم بزاف اثروا على حالتي النفسية والجسدية، لدرجة انه غالطه وزدت عليها. طلبت سماح مرة زوج، خلاص لدرجة انه الشيطان قال لي شهدرتي هو الصحيح وهو اللي غلط، زوجك بالسيف ولدي وقيسي لوليدو ورجعي لبلادك وعيشي حياتك. الخضر انا عاداني نهائيا، ياكل ويخرج وما يوليش حتى لليل، انا نخدم وخلاص. جات لي عجوزتي ونخلعت كي شافتني، قالت لي وش بيكي؟ قلت لها ليبيا راهي قدامك. ماما خطرة تتعيط لي عنده، يجيب لي هو التليفون ويروح، نهضر معاها شوية ونحكي لها بالفرنسي وما نزيدش نغلط. قالت لي الخضر عيط لي وفهمت كلش على ماجد. قلت لها هيه مليح، يعني عرف وما جاش ليا. كوبيت عليها. واحد النهار توحشت بابا بزاف، نط نبكي عليه. كان هو في الصالون، جا ليا شافني قال لي وش بيك؟ قلت له روح لعند بابا تديني ولا نعيط لخالي يجي يديني. خرج وخلاني مدهش فيا كامل. فاتو يامات وهو كان قضى من كل شيء. قال لي طيبي له غدوه نروحوا ليه. قلت له مالا انا نعيط لخالي يديني ونروح عنده نبقى يامات، كرهت هنا. خرج وخلاني. تبعته قلت له تعيط له ولا نهضر مع خاوتي يعيطوا له. قال لي ما بقالكش بزاف عندي، ولدي وروحي طريق السد اللي تدي ما ترد، ما نسحقكش. قلت له حتى انت تهنيه منك ومن هذا الدوار. دخلت انا للدار وسمعت خبط هذاك الباب، خبطه الدار زعزعت. وليت انا نخمل في الحالة، بصح وش من حاله، كل شي يعيف، الدار تخلع، الشامبره محفونه، حوايجي انا نلبس ونرمي، والبرد كان بدا يدخل. الصباح انا نط على جل بابا، طيبت له ونخمل حتى ناض هو كلا بالساكت ويشوف ليا. انا رحت لبست حجاب وخمار. قال لي زيدي ال manteau راهو البرد. قلت له انا مانيش بردانه. قال لي راني نهضر معاك وديري السيتار. قلت له ما نلبس ما ندير السيتار، كي نروح انا تجيب اللي دير الحجار وتهلا فيك وفي الدار والكوري والنعاج. قال لي زيدي زيدي انتي ما تسقميش. هبطت انا راسي، هي في الحق بغيتو يهضر شوية معايا، توحشتو. خرج هو وخرج هذوك الصوالح اللي كنت انا وجدتهم، وانا خرجت معاه. كان جايب طوموبيل normal، ركب جدي من القدام وانا وجده من اللور، وزادت جت معانا مريم. تمشينا حنايا في الطريق وهو شعل الاذاعة، وجدي ولا حب يسكت. نص طريق انا وليت نتقيا، حبس لي هو وخلاني وحدي وبعد عليا. تقيت انا حاشاكم وغسلت، وتفكرت هذيك الدقيقة نهار اللي الوالي يدي وداني للسبيطار وغسل لي وجهي. معليش. دخلت انا وليت نبكي، وجده تقول لي راح تشوفيه علاش كي تبكي. ما هضرتش انا معاها، وجهي ولا احمر. كي وصلنا بقينا نستناو برا حتى دخلونا، وكي شفتو وليت نشهق بالبكا. هو نحكم عليه بالحبس وانا حكموا عليا في الدوار. هضر معانا normal، وكي جات دالتي قال لي وش بيكي؟ قلت له كرهت. قال لي انا قلت راكي والفتي. قلت له بابا وكان نروح لدارنا تزعف مني. قال لي علاه وش صرا؟ قلت له والو توحشت ماما. قال لي في الصيف راهي تهبط صبري شوية. كي شفت عينيه كانوا يدمعوا ما حبيتش نحكي له. بقينا معاه شوية وخرجنا، والخضر كان يخبي فيا على الناس. كركبت انا في الطوموبيل خلاص، كي ما هضرتش مع بابا وحكيت له واش كاين في قلبي صرالي انهيار وانفجرت، وليت نبكي بالصوت جدا. خلعت والخضر ما فهم والو، وانا بالسيف بهسكت. عرفت روحي باللي خسرت بابا وماما، حياتي كاملة راحت، وفي التالية زدت خسرت الخضر وراح نزيد نخسر وليدي. جدي قال لي يا طفله علاه كي تبكي وتفاولي على باباك بالبكا، كون يموت. قلت له موت انت نتهنى منك، علاه تزوج فيا؟ شا درت لك انا؟ حصلتني ومريم خليتها. قال لي انا علاه، حمد هو اللي ماهوش واجد. قال لي الخضر بلعي فمك، ما تحترميش انتي. قلت له ما نبلعش، خطوني كامل، اديني عند خوالي كرهتكم. ولا جدة تبكي ومريم ثاني تبكي وجدي كان يفاتن، حتى قالوا الخضر انا نولي للدار عندي خدمة. قلت له انا اديني عند خوالي ولا حطني هنا في طريق نروح وحدي. قال لي شوفي تزيدي كلمة نحسب ما كيش بالكرش، والله غير نعوجك هنا، ايا بزاف كثرتي. قلت له روح عليا مانيش حملتك même pas. وجده غير تحلل فيه يسكت، كي قالت له كاش ما يصرى للطفر باش سكت. دخل هو يسوق والسي جدي يفاتن حتى عيا. من بعد قال لك جاع ياكل السم اللي يسمو. هبط الاخضر شرا الماكلة، هما كلاو والاخضر وانا اللي مكليناش. وجده تحلل فيا كولي كولي. قالها جدي خليك منها كي تجوع راهي تاكل انتي وما تعرفكش. قال لهم خلوها خلوها، هي ما عاشتش وقت فرنسا. وبدا يحكي في حكاياته كيفاش عاشوا كيفاش كانوا يهربوا. صوته ولا يزنزر لي في راسي حتى انا غلقت وذنيه منه. كي وصلنا دخلت انا direct la chambre تاعي، كانت باردة glace. جيت انا نشعل الفرن والقرعه خلاصت. هذاك النهار هو ما دخلش، وليت انا نرفد ونقيس في الدار، قلبتها وشديت كوانا وقاعدة نبكي. كي دخل هو وشافها قال لي ودوك كيفاه معاك الحل؟ وش بيكي؟ وش خصك؟ باغية تكلبي ولا؟ قلت لك روح عند خوالي. قال لي غلطه وتزيدي تغلطي. قلت له انت ما لقيتوش هنايا في الدار باه تقولي غلطه. قال لي شوفي اقسم بالله وتزيدي كلمة والله غير ندفنك هنا حيه. انا ما حبيتش نهضر معاه. قال لي نوضي خملي الحالة اللي درتيها. ما هدرتش، زدت غطيت وجهي وقاعدة نبكي، ولا هو يخمل ويرفد في القش اللي انا طيشته وانا غير نغزر فيه. كي كمل عيطت لي ماما تسقسي على بابا، هضرت معاها وحكيت لها كلش. قالت لي وش من خالك تهضري عليه هذاك ولا غير يطلقك ويجبد روحه. قلت لها ماما من الاخر راني باغية نهرب ونولد تما ونعيش مع وليدي هانيين، كيفاش انا راح نعيش هنا؟ كيفاش يعيش وليدي؟ قالت لي يا طفله كيفاش عطاك قلبك وتحرمي الاخضر من وليدو كامل وش درتي فيه ومازال باغية تدي دعاوي الشر؟ قلت لها والحل؟ قالت لي كي تولدي راهي تبان، نوضي تدوشي وكولي وفي الليل لبسي مليح وروحي ليه دوك يسمح لك. قالت لي انتي كون يضحك معاك تنسي كلش، ماشي كنتي تقولي لي بغيتو. قلت لها ما نعرف، وليت كل دقيقة براي ماني فاهمه والو، مانيش فاهمه روحي. قالت لي نقول لك حاجة، الاخضر كي تحوسي عليه بالشمعه والله ما تلقي خوه. قلت لها ماما انتي ما كيش حاسه بيا، انتي وبابا عشتو ثما ماشي في الدوار، تحوسي تخرجي تلبسي تتعشاو برا تخدمي عندك حرية، انا والو راني عايشه كالحيوان برب حيطان. قالت لي ها يا بنتي راكي خير منهم. قلت لها وشنو خير منهم؟ قالت لي ما تعرفيش كامل لهنا وين يكون، انا راني لهنا وراني كارهه، كون يخرج باباك من الحبس لا بغى يشرط عليا الدوار نعيش في الخلا وما نهدرش، المهم نكون معاه. شوفي إلين بنتي معليش زيدي حاولي معاه بالك يسمح لك، ياك هو عيط لي وقال لي عاودي لها ماهيش مليحة. ملي خرجت من عند باباها وهي تبكي هلكت روحها، شتي كيفاش يخمم فيك. كوبيت انا عليها ونط لقيتو راقد. قلت له انا واقيلا نعمر، قلت له واش واقيلا انا اللي نعمر الغاز البرد عليا. ناض هو خرج القرعة وبدلها وشعل لي الفرن، وانا رحت تدوشت ولبست فيزو وتريكو تاع الصوف وجبت شعري ماكييت. رحت الكوزينة لقيتو قاعد يسخن، شفتو شرا بزاف ماكله وكنحطها فوق الميده، غزر فيا وبعد عليا. قعد هو فوق الكرسي وانا قعدت نسخن ونحط في الماكلة. كي كملت قلت له تاكل هنا؟ قال لي هيه. جيت انا نخرج برا قال لي حكمي بلاصتك. قعدت انا وهذه اول مرة ناكلو مع بعض بعد هذاك الخلاف، اكلينا بسكات. هو كمل الاول وناض وانا كنت ناكل بشوية. كي كملت انا وليت نغسل في الماعن اللي كانوا بزاف، ومن الصباح ما نقيت الحالة. روحت انا صليت ورقدت، عييت بزاف من الطريق. وفي الليل زدت كليت شوية معاه وهو راح للصالون وانا بقيت نخمم واش ندير، زعما واش قالت لي ماما صح ولا نزيد نصبر بالك يجي ليا هو. كانت نورة ومريم ينصحوني ودوك راهو حرمني منهم، يجي يطلعوا عليا مرة في العام مرة في الغرة كما يقولوا. ما لقيت واش ندير، نط انا لبست نويزات كانت بالقطيفه بال peignoir تاعها، البرد كان يقطع مزية كنت شاعله الفرن في البيت، خطرات ننساه يجي هو يطفيه حتى نوض الصباح باش نعرفه هو جا، وهو كان يرقد في الصالون كان بارد وزيد كبير. تشجعت انا ودرت البارفان ورحت ليه، ماشي خسارة فيه الخضر انا اللي غلطت معاه، نزيد نطلب سماح هاد الخطرة ونشوف بالك كي نروح انا وكرشي بالك يسمح لي. كي وصلت للصالون وليت نرجف، انا وش جابني هنا؟ وهكا نولي لبيتي وفراشي، الحب ما يدفيش. وليت انا لبيتي، سخنت شوية وعاودت وليت للصالون. كيف تحت ولقيته راقد، باين سيد تعبان باللي نوض هو يدمر، بصح الباب فضحني كي نفتحو يدير الصوت. دار هو وغزر فيا، كانت الظلمة. قال لك ما خصك؟ قلت له لا. قال لي علاه جاية هكا والبرد؟ كنت مرضي. قلت له جيت ليك. قال لي روحي ترقدي، البرد هنا. قلت له تحاوز فيا؟ قال لي بنت عمي مانيش مليح، روحي مانيش نحوز فيك، وولدي ويرحمها ربي. قلت له محسوب تحوز تدي لي وليدي زعما وتحوز فيا وتعاود تتزوج ومرتك تربيها؟ قال لي هذيك هي، وكل واحد يشوف طريقه. قلت له كون نقولك بلي ما نمدلكش وليدي؟ قال لي تكرهي وتروحي. يهدر معايا بالبارد تاع واحد خلاص كره من كلش. هو كان راقد. قلت له بعد شوية اني بردت نرقد حذاك. قال لي روحي، قلت لك تمرضي. قلت له معليش اني قابله. بعد لي هو ودار لي بلاصة في جهة الحيط، المطرح كان تاع واحد، وهو بسلامته جايب روحه. رقد هو بالجنب وكان داير رجليه للجهة الاخرى وكان متغطي. قلت له اسمع راك غميتني بظهرك. قال لي رجعي لبيتك ولا رقدي هنا وسكتي، اني صباح خدام. بقيت انا ندور منه ومن، تقلقت وبردت. لزيت انا لعندو، جيت نحط يدي عليه نحاها لي. قلت له الاخضر دور ليا. ما هدرش هو، وبقيت انا نحاول فيه والو. كعيت انا درت وخليته. المهم انا درت اللي عليا، صح غلط بصح طلبت منه سماح حتى عييت. قلت انا خلي ندور هو يجي ليا، والو. زاد شوية كحس بيا بلي رقدت، غطاني وراح هو للبيت رقد تما. لهنا عرفت روحي بلي انا صاي خسرت الخضر، لدرجة انه ماهوش même pas حامل يقعد معايا. الصباح نوت بردانه، وهو كان يطيب في القهوة ورايح يشعل الفرن اللي في البيت. دخلت انا في فراشي ورقدت. صباح الخير ما سمحش مني، شعل الفرن هو وراح، وانا كملت رقادي. نوت خدمت صوالحي، وكي جا هو قال السلام عليكم، ما رديتلوش. لقى الماكلة محطوطة فوق الميده، انا ما كنتش جيعانه. كلا هو وحاول خرج، وفي الليل رقد في الصالون كالعادة، وانا ما زدتش كاملة رحت ليه، ولا هو يجيب لي تليفون نهضر مع ماما، النوض ونخليه. المهم صوتي ولا ما يسمعوش خلاص، يقول لي شخص في الدار ما نهضرش معاه. جات لي يما قلت لها روحي عليا ما تزيدوش عجو عندي كامل. جات لي جده ومريم بقاو فوق راسي حتى عياو وراحوا. وهو كي شافني غير ساكته شرا التلفزيون وركبه لي وشعلو، وانا كنت ندوش. وكي خرجت شفته حكمني واحد الجن، قال لي كسريه، بصح انا شديت روحي طفيته وتكسلت. وفي الليل جا هو شعلو وتكسل فوق البنك وكان يتفرج. رفدت انا مخدتي وخليت له هذيك البيت. ناض هو وقال لي حكمي بلاصتك، دوك انا نولي كي القطوه الفار معاك. قلت له بعد عليا. قال لي ولي البلاصتك اني نهضر معاك. قلت له البلاصة اللي تكون فيها انت انا ما نكونش فيها. حكمني هو من يدي وداني للبنك، وليت انا متعافره معاه وهو قاعدني وانا نوض عياني. قلت له الاخضر بعد عليا راني مريضه. قال لي انا مريض اكثر منك. قلت له ربي شافيك. نوضت انا وقال لي حكمي بلاصتك انا اللي نخرج. وهو خرج وانا طفيت هذاك التيلي وطفيت الضوء، وليت نبغي نرقد في الظلمة ونبقى غير نخمم حتى نرقد. هكا وليت يوميا، وليت نتخيل في روحي ولدت ورحت وخليت وليدي، كشغل كنت نوجد في روحي لهذاك النهار. وراه فات الشهر على النهار اللي سمع الخضر بماجد، وشهر كامل عيا مني وعيت انا ثاني منه ومن الدار. ماما تقلقت كما بغيتش نهضر معاها، وزدت انا تفاتنت مع الخضر. قال لي هضري معاها وهنيها، ما هيش في بلاصة اللي ترفد روحها وتجي طلع عليك. قلت له هي تهنات، انا اللي خلاتني هنا وحدي في هذا البقعة. جا ليا وقال لي واش راهو خاصك هنا؟ قلت له خصني نكون مهنية، نخرج كي الناس، نحوس كي الناس، نشم الهواء. كرهت نوض نسمع الدجاج، نسمع النعاج، نشم ريحتهم، كرهت. قال لي لبسي مليح ونديك الدوري في البحيرة. قلت له هذا وش بقالي، الناس تحوس في البلايص المسقمين وانا تديني للبحاير، روح عليا. جيت نقول له وجه البحاير وغاضني كشغل غلطت معاه ومازال حاملني. غطيت انا وجهي ونحالي هو الغطا. قال لي فوتي نديك ليماك. قلت له ماهيش يما، يماك انت، روح ليها انت. قال لي نعيط لعمتك تجي ليك. قلت له باه ترقد في الصالون وانت ترقد حذايا؟ لا، وتلعبها زعما تحبني قدامها، وكي تشبع مني وعمتي تروح انت تولي للصالون. قال لي هذا وش خممتي؟ قلت له باينة راهي ما تحتاجش تخمام. قال لي صار انا تاع صوالح هذو. قلت له هيه انتم كامل تاع مصلحتكم. قال لي معليش من اليوم نولي انا ندي صوالحي بالسيف عليك. وخرج. في الليل تعشى وجاليه قال لي نوضي تشوفي، جيت ندي صوالحي وحقي. قالها بصارح العبارة. قلت له هيا روح عليا، هذا ما خصني، ما داهاش فيا وصرا لي صرا. وناض وخرج ورجع قال لي من اليوم تولي هكا، كي ندي انا صوالحي النوض ونخليك كيما قلت لك، كيما درت لك ما فهمتيني، ما عجبك الحال زدتي فيها. قلت له مالا روح ياك ديت صوالحك. قال لي تبلعي ولا نزيد؟ قلت له روح تزوج وخطيني. قال لي هذه تاع تزوج نديرها، اصلا نتوما نسا غير تاع مصلحة، الكذب والخداع يمشي لكم في الدم. قلت له من كثرة النساء اللي عرفتهم في حياتك وليت خبره. جالي direct وعطاني كف، وليت انا نبكي. جيت خارجه رايحة ليما ما خلانيش، قال لي انا اللي نعاود لك التربية، ما كيش تاع خير، ساعفتك باه توالفي وليتي راكبه على ظهري. كي سكت انا هو ولا يقول لي هي وليتي دايرة الصاحب وانت على اسمي. خفت انا كيفاش ولا يدير. جيت النوض زاد لي الكف الثاني وحكمني من شعري، قال لي وين رايحة في هذا الليل، حبيتي تكلبيه؟ قلت له ما روحش خلاص بحدني برك. كي شافني انا حكمه في كرشي باش هو ولا له العقل شوية، خرج وخلاني. بصح خلاص الخضر ما قدرش يفوت الشي اللي صرا، حس روحو تخان في نص دارو. كون غير كذبت انا في هذيك الدقيقة وقلت له بلي ما هدرتش معاه، بصح طفرت دوكا. رقدت انا وصباح جالية يعيط، قال لي هيا نوضي طيبي وسيقي وغسلي كلش، الدار راهي في العفن. قلت له روح جيب مرات قومك. قال لي مازلتي تكسلي في فمك عليا؟ قلت له هيه نكسلو وشفى على الكفوف تاع البارح، انا اللي كنت عايشه في العز تجي انت تضربني بابا وما درهاش. قال لي هيه كان طالقك باباك. قلت له حاشاك الا كان طالقني، عشت انا في بلاد الكفار العراء، والحاجة اللي ما شتهاش هنا تشوفها لهيه، و jamais ولا غلط في حياتي والحمد لله. مربيه على اختك اللي لقيناها في نصاص ليالي مع ناصر، انا اللي مربيه ولا اختك؟ اهدر قول.